السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازاي نلحم ماسورتين من نفس المقاس مع بعض؟ هنشوف الطريقة دي عملي مع بعض، لكن فضلا وليس امرا اشترك في القناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، وان شاء الله فيديوهاتنا صيانة عامة هنستفيد منها كتير مع المتخصصين اللي معانا كلهم. طبعا احنا هنشرح ازاي نلحم ماسورتين من نفس المقاس على بعض على ماسورة معانا وهي مقاسها 5/16. العدة اللي معانا اللي بنقطع بيها دي سكينة القطعية. طريقة عملها بسيط جدا، كل ما بتلف لفة بتربط سنة يمين، كل ما بتلف لفة بتربط سنة يمين عشان تقطع معاك. في ملحوظة برضو يا اخوانا، قبل ما نقطع لازم تكون الماسورة مفرودة، نفردها كويس قبل ما نقطع. تمام كده، قطعنا الماسورتين. هنعمل بقى عملية التوسيع. طبعا السوق فيه عدد كتيرة جدا لعملية التوسيع، انما طقم الفلير اللي معانا ده، المنجلة اللي في ايدينا دي فيها مقاسات من يعني الطقم ده بيجي معاك قطعتين زي كده، قطعتين منجلة زي كده. دي اللي في ايدي دي من ربع الى 3/8، والقطعة التانية بتبدأ فما اعلى من كده. فانا باجي على 5/16 وبربط الماسورة بتاعتي، وبربط البنطة بتاعتي، البنطة الخاصة بالتوسيع على الجزء اللي هو اللي هيدخل جوه داخل الماسورة، وبشد كويس. العملية بدائية شوية، لكن معظم الورش فيها نفس الطقم. كده الماسورة هتخش في وقتها بكل سهولة. عملية اللحام بقى هتتم ازاي؟ هنشوف مع بعض. في ملحوظة يا اخواننا الفنيين المبتدئين، وانت بتلحم اي ماسورة في الدايرة لازم تخلي بالك تكون الدايرة مفتوحة، ما تكونش مغلقة عليك وانت بتلحم، لان الحرارة هتخلي ضغط الهواء اللي داخل المواسير اعلى من الخارجي، واللحام هياخد هواء معاك او يعمل لك مشكلة. فدايما تخلي يا اما ابرة البلف متشالة بتاعت الخدمة، او يعني ما تكونش المواسير مقفولة وانت بتلحم. طبعا انا هنا بلحم باستيلين واكسجين. انا عن نفسي من عادتي ان انا اخلي النار بتاعت اللحام قوية، عشان بلحم في حتت مزنوقة، فتعودت على كده عشان الحم بسرعة وما اثرش على البلاستيك اللي حواليا. ده لسان النار بتاعي، وانا بلحم بالفضة، ولو بلحم بنحاس بيبقى معايا مساعد. يعني لو الحم حديد في نحاس بلحم بالعود النحاس وبيبقى معايا مساعد. بسخن كويس على المواسير، وبدخل الفضة معايا شوية صغيرين مش كتير، ما بخليش اللحامات تسيل، بس بخلي الحرارة عالية واللحام بيطلع ممتاز. اللحام اهو بعد شوية الماسورة بتبرد، بتمسحها بفوطة، بتلاقي اللحام ده بيلمع. الناحية التانية اهي، شايف اللحام عامل ازاي. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.